السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في الفيديو رقم 11 اللي فيه ولا اللي غنشوفو فيه الفقرة الثانية من الموضوع ولا الأداة ديال الدلتا. غنكملو فيه داكشي اللي كنا بديناه على الدلتا. هاد الفيديو راه جاية نيشان مورا الفيديو اللي كنا درناه نيشان، يعني هانتوما راه باقيين في l'action اللي كانت تضرب فيها 6. Alors نكملو الموضوع ديالنا. Donc دابا غادي نشوفو كيفاش نستعملو الدلتا هادي، علاش هي ال guidon، علاش هي عينك. Alors اول حاجة كتاكد لك les breakouts، هي اللي كتبين لك واش غيكون واحد ال breakout ولا لا. مثلا الا كاينه واحد المقاومة قوية في ال market، مثلا مشى طلع ها هو وبان لك بدا كيما قبيلة راه كانت واحد المقاومة طط طط طط، voilà هذيك المقاومة اللي كتبان voilà راه ال marché غالبا اش كيدير، voilà فاش كتكون ديك المقاومة تيبان لك هنايا بدا كيعمر كيما دار قبيلة، بدا كيعمر يعمر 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 يعمر. Alors فاش كتكون ديك المقاومة والسعر كيوصل ليها وكيكسرها، خصنا نشوفو واش الدلتا موجبه بنسبة كبيرة، بمعنى كاين فعلا شراء حقيقي وراء الاختراق، وإلا كان ضعيف راه الاختراق كاذب. يعني ها انت ساهله ساهله ساهله، هنا فاش كانت كبيرة اخترقناها ياك، فاش الدلتا ولات صغيرة داك الاختراق راه كان fake، يعني غتهبط. حيت دابا حنا باش امتى كنعرفو داك الاختراق راه صحيح؟ فاش كتكون كبيرة ها غادي كيخترق كيهرس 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 كيهرس، ولكن une fois كتبدا صغار صافي سالات الخدمة ديالو. وحنا راه داكشي اللي كنا كنتسناو قبيلة، فاش غير هو دار واحد الاختراق عجيب طلع بزاف بزاف ديال les ticks، فهمتو؟ وهادي شي حاجة عادية parce que حنا اليوم الجمعة وراه غيبداو واحد شوية، دابا غيبدا يتسطا، يبداو يخرجوا les positions. Donc هادي الحاجة الاولى. الحاجة الثانية تاكيد ديال الارتدادات او ce qu'on appelle reversal. كيفاش؟ الا شفنا واحد المنطقة اللي وصل ليها السعر والدلتا ولا سلبي بشكل كبير، يعني بحال مثلا هادي هاي كيولي négatif، هادشي كيعني ان البائعين شدوا السوق ويمكن يكون عندنا فرصة للدخول مع البيع. بحال دابا قبيلة راه كانت عندنا فرصة اننا ندخلوا في الشراء وناخذوا هاد ال breakout هادي ياك، ولكن حنا فضلنا اننا نشوفوا ال contexte. ال contexte كيقول بان ال marché هابط طرق الرق، voilà هذا الرق اللي كنا بغينا ناخذوه حنايا، غير ال marché اختار انه يقيس لينا stop عادي يدير هاد الرق هادي. Donc انت كون خديتي غير 39 25 36 75 راه الخير والبركة اخويا. شحال تما كاينه واحد نقولوا واحد 7 points تقريبا ولا 5 points او 6 points، 6 points مزيان اخويا. شنو هي 6 points في l'ES؟ الخير والبركة. Donc قلنا نفس القضية، قلنا reversal مثلا كان طالع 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 حتى ولات négatif، négatif وغليظه ديال بصح. Donc هنايا راه كتقدر تفكر عندك فرصة ديال البيع، يعني عندك فرصة ديال ال reversal. Voilà هاد الحالة ما كايناش هنا، ما كنشوفوهاش هنا. انا كنعطيك هاد المثال غير باش يعني تقدر مثلا يطلع لهنايا ونشوفوها ولات négatif. دابا فاش كتعاوننا عاوتاني الدلتا، الدلتا كنشوفو بها ولا كتبين لنا l'absorption. L'absorption كانت قبيلة هنا، هاي كانوا كي absorber يو، بقاو كيضربو كيضربو. Alors كيفاش l'absorption؟ الا كان واحد السعر كيقيس فيه ال marché بزاف ولكن الدلتا كيبقى في واحد المستوى ضعيف او متوازن، هنا كنقولوا راه كاينين اوامر كبيرة كتخدم باش كتجمع العقود بدون ما تخلي لك السوق يتحرك بزاف، وهذه عندها سميه. غنشوفوها من بعد، ما بغيتش نشوفها دابا حيت هادي من بعد غنشوفوها ونشوفو الطريقة ديال التعامل ديالنا معاها. بحال كتشوف واحد القنت كيبدا يترولوداو فيه les ordres. هادشي كيخلينا نفهمو ان شي player كبير كيدخل وخاصنا نكونوا مستعدين للحركة اللي جايه. هادي راه كنت دويت عليها فين؟ فاش كنا دوينا على سميتو، على ال cumul. مثلا كتم جاي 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 جاي، كيوصل ال marché شي بلاصة كيبان لك بقى كيضرب فيها وبقى كيعمر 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 كيعمر. هنا خاصك تحضي حيت هاد l'action très intéressante، تشوف اش غيطرا فيها و même temps خاصك تعقل حتى على البلاصة فين كانت حيت هادي مهمه. مفهوم هاد القضية هادي مزيان. دابا سيدي نشوفو بعض الامثله، ندوي على بعض الامثلة ونشوفو شنو نقدروا نديرو. Alors اش كنا قلنا؟ المثال الاول هو ال confirmation ديال ال breakout، ديال الاختراق. مثلا شفنا مقاومة في واحد المستوى مقاومه، يعني فهمتي، عمرات الثالث، السعر هرسها هرسها والدلتا ولات positive كبيره، بحال كيما شفنا هادي. مثلا كان هو طالع شويه، بدا كيهرس بشوية بشويه، وهنا بدا كيعمر عمر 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 عمر. هنا كتسنى ال breakout صافي، بحال كيما l'action كانت قدام كبيره، فاش بدا كيعمر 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 كتسنى ال breakout. انا الفكرة ديالي شنو هي؟ شنو كانت؟ كنتسنى داك ال breakout باش ناخذ معاه الرق، نهبط معاه، يعني خليه يضرب وعاد نهبط. شو الفكرة اللي كنت واخد انايا؟ يعني ها انت راه هنا راه جوج افكار. الفكرة الاولى انه فاش يبدا يعمر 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 كتسنى داك ال breakout، كتاخذ معاه ديك البركه. اما الا بغيتي داك ال trade المقمح، تسنى يبدا يعمر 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 والدلتاش كيكبروا، الدلتاش كيكبروا، الدلتاش كيكبروا، كتسناه يفرع دوك الدلتاش، يدير داك ال breakout وهبط، خذ معاه تقميحه الا بغيتي. فاهمين مزيان؟ دابا الفكرة الثانيه، الارتداد من الدعم، يعني ال support، بحال نقولوا ال reversal. السعر نزل لواحد المستوى، شفنا الدلتا ولات moins، مثلا نقولوا ناقص شي 300 ولا 350، ناقص 300 على حساب دابا هادشي اللي قدامك انت، نديروها على حساب هادشي اللي كتشوف فيه، ناقص 350، ولكن السوق ما كيطيحش، تلقاها فهمتي عمرات ولكن السوق ما كيطيحش. هنا كتفهم بانه كاينه واحد l'absorption، بمجرد ما تبدا الدلتا يتحسن للموجب، يعني يولي positif، كنعرفوا بان المشترين بداو كي فهمتي كيجاوبوا، كندخلوا في واحد ال position buy long وكنمشيو معاه. Bien sûr هاد الافكار هادو خصك ت observer هم مزيان وتشوف. مثلا نعطيك مثال، راه كانت كما قلنا ناقص 350، ماشي باش ينزل، كتلاحظ بان les acheteurs بداو كيدخلوا، بداو كيدخلوا، حنا نتمو نازلين. هاي هاد اللقطة تقدر تطرا دابا، تطرا دابا، ومع ذلك انا ما نقدرش ناخذها. علاش؟ حيت بحال ضد ال contexte، فهمتي، marché نازل، واخا جمع هنا بزاف قدر فهمتي يطرخ لتحت. Donc هادي كانت فكرة ثانية. الفكرة الثالثة، كنشوفو les trap moves، اولا بحال كنكتشفو القوالب بالدلتا. كيفاش؟ شفنا السعر طلع بالزربه والدلتا positive، كيف ما دار هنا، كيف ما دار هنا. انا كنعاود لكم دابا هاد القضية شنو طرا هنا. طلع بالزربه والدلتا positive، واحد الوقيته اولا فجاة بدا ينقص بشكل كبير. هو بدا كينقص، بدا كينقص، شوف شحال كان هنا وبدا كينقص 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 كينقص. هادشي كاين المشترين اللي كانوا داخلين بداو كيخرجوا من السوق، وهنا عرفنا ان الصعود كان فخ. هذاك الصعود يضرب ليا stop راه كان فخ، راه ال plan راه ال sell، ال sell، ال plan فيه ال sell المعلم، فيه ال sell. Donc هذاك كان واحد ال fake move اللي شنو دار البنادم؟ بنادم غالبا فاش كيشوفو démarra كيدخل معاه وكيمشي معاه. واش كيدير؟ كيدير ديك الرق الرق وكيهبط. Donc هانتوما l'action اللي كنت باغي انا من الاول، ها نتوما كتشوفوها، بدات في الفيديو اللي فاتت وها هي الكماله ديالها في هذا الفيديو. ضرب لينا stop، ولكن القراية ديالنا كانت دقيقه، كنا عارفين بانه غيدير ديك اللقطة ويهبط. Bien sûr تقول لي او انت كيفاش عرفتي هادشي؟ غادي نقول لك اخويا ب la pratique، ب la pratique. غتبقى تخدم اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، تشوف ال marché، تعاود تضرب تماره، شوية بشوية غتولي تشوف هادشي. شوف، غتخسر وغتخسر وغتحرق les comptes وماشي مشكل، ولكن غتوصل واحد الوقيته كلشي غيت. Alors هادي كانت واحد الحصة تفصيلية على اداه الدلتا، كيفاش كنخدمو بها، علاش هي مهمه، كيفاش نقدروا نستعملوها في التداول ديالنا باش ناخذ قرارات مبنية على البيانات الحقيقيه. حاول توقف الفيديو باش تشوف الافكار او لا تعاود عاود الفيديو بزاف ديال المرات. نتمنى يكون الفيديو نفعكم. خليو لي التعليقات باش نجاوبكم على اي تساؤل، وما تنساوش ال like وال subscribe باش يوصلكم الجديد ديالي. بارطاجيو la chaîne مع صحابكم ودخلوا ولا انضموا لينا في ال groupe تيليجرام. السلام عليكم.